السلام عليكم. اليوم نوريكم كيفاش تعبئوا حسابكم ابتداء من 20 درهم. 20 درهم ويعطيكم البونيس 2000 درهم، 2000 درهم ديال البونيس. الخوت، تبعوها الطريقة الصحيحه. اول حاجه، قناتنا على التليجرام تنحطوا فيها المباريات مجانا فابور. هاي ها الماتشات اللي حاط اليوم ديال اتلتيكو مدريد وديال البارسا، ها هما مضمونين 100%. نرجعوا للموضوع ديالنا، كيفاش تفتحوا حساب وتعبئوه ابتداء من 20 درهم اللي يعطيكم 2000 درهم. تبعوها الطريقه. اول حاجة تجيو لهاد الخضره. ثاني حاجة تفتح حساب في 1xBet، حساب جديد. راه واخا يكون عندك حساب قديم بدليه باش تدخل code promo. يما تجي لهاد One N Click، يما par téléphone، يا اما الايميل. انت اختار par téléphone ولا One N Click. اول حاجة تجي لهادي، تتكليكي عليها هنا، تتخليها Maroc. هنا تتخلي العملة اللي بغيتي، واش الدرهم ولا الدولار. ثالث حاجه، هذا تدخل ليها. ها انتم قراو الخوت، ها انتم قراو، ها هو البونيس 2000 درهم، 200% ديال البونيس 2000 درهم. تختار الاولانية ديال sport. هاي هنا تدير code promo بالحروف كبار، كمال بيت، كيف ما شتيها، كمال بيت الحروف كبار. تتعمروا هاد النقطة هادي بأنك تكبر من 18 عام. تجي لهاد الخضرة، طريقة سهلة، تتكليكي عليها، تعطيك واحد الكرة بأن انت ماشي روبوت. هاي تتزيدها لهنا، هو يعطيك ال ID وال mot de passe. هادو تتسكرينيهم او تتكوبيهم او تبارطاجيهم في شي واتساب باش ما يمشيوش لك. صافي، حنا نسكرينيوهم، نكليكيو على هاد suivi، suivante. ها الحساب تفتح. دابا الا عبئناه راه ما يعطيوناش البونيس. عرفتي علاش؟ خصنا نعمرو المعلومات الشخصيه. تجي لهاد الميني، تتكليكي عليها، تجي لهاد ال paramètres، طريقه سهله. تجي لهذا، هاد الشخصية هادي، تتكليكي عليها، تجي لهاد ستيلو. هاد ستيلو الخوت راه ما خصوش يبقى، الا بقى راه ما تاخذوش البونيس. تتكليكيو عليها، تتعمر هنا المعلومات الشخصية كاملة. اللي ما فهمومش نوريكم هنا. الاسم هنا، هنا الكنيه، هنا ال prénom هو الاسم، هنا الاسم الثلاثي ما تنتوفروش عليه حنا في المغرب، تديروا الكنية تعاودوها. هنا وقتاش تزاديتي، la date. هنا تدير الحي. هنا تختار اين عماله، هاي اين جهة انت، هام مراكش، خنيفره، تختار اين عمل. هنا اين بلاصه. هاي طريقه سهلة الخوت. اين مدينه، شتيها هنا. هنا la ville، المدينة ديالك. هنا l'adresse. هنايا بزاف ديال الدراري ما تيعرفوش شنو هي هادي. هنا تتختار واش national ID، تتختار هاد الثانية هادي، هاي carte nationale ديال la carte. هنا تدير النمرة ديال la carte بلا ما دير الحروف، دير غير الارقام. هنايا تتعاودها هنا نيت. هنا تدير la date ديال اليوم اللي فتحتي فيه حساب، تدير OK. هنا تدير Maroc، طريقه سهله، Maroc هكا. صافي، تتكليكي عليها suivi. هاي المعلومات دخلت، ولكن ستيلو باقي. عرفتي مناش؟ حقاش انا ما عمرتش هادشي، انا وريتكم الطريقه. ملي تتعمر هادشي كامل ما تيبقاش ستيلو تما. ثاني حاجه، الا دابا واش يعطيوني البونيس؟ لا، خاصك مازال لك جوج خطوات، تاكتيفي الايميل وتاكتيفي النمره. هادو جوج حوايج، اكتيفي الايميل والنمره، عاد تاخذ البونيس. عاد تاخذ البونيس. عاد غير 20 درهم يعطيك البونيس. ها انتم الخوت، تجي لهنا ملي تتكمل الامور ديالك، تجي هنا هاد الخضرة déposer. شوف تاش من بنكه عندك، مثلا عندك تجاري، تتكليك على التجاري، تتاخد هذاك ال RIB هذا. صافي. تدير هنا المبلغ، ال RIB ديالك، الاسم ديالك، هنا تدير screen هذاك رقم التحويل باش الايصال باش صيفطتي تديريه تما. هنا تدير هذاك ال référence اللي عطاوك، تدير تاكيد، تعطيوك البونيس. اللي ما فهمش شي حاجة راه نخلي لكم الرابط ديال تيليجرام ديالي والنمره ديالي. اللي ما فهمش شي حاجة انا معكم. السلام عليكم.